يو صباح الخير عليكم خوتي وخواتاتي متابعين قناة بلاك وولف، اهلا وسهلا بكم من جديد. اليوم جيتكم ضرني خاطري في واحد سميتو واحد المنظر شفتو، والله الا ضرني خاطري اخوتي، بان شفت بنادم طلعت جهة la ville ال centre-ville حتى كنشوف صحابنا اللي كيسميو راسهم رجال كيركبوا في الطوموبيلات وطيحوا البق على حنا اللي كنشوفوا عاهره كتجينا عادية، واش فهمتيني؟ حتى هما كنشوفوهم كتجينا عادية، ولكن ديك اللبس اللي لابسين وديك ال système اللي دايرين كانه فتاة واقفة، اقسم لكم بالله كانه مراة واقفة كتسنى شي طوموبيل تهزها. جوج دريوريين زويونين في صفة الله، يعني ما خصهم تا خير، يعني وما عندهمش شي مشكل. المشكل اللي فيهم هو هاد ال vice هذا. ضرني خاطري شفت ديك المنظر، جوج كيتسناو. ودابا المشكلة العيب ماشي منهم، العيب حتى من هادوك الطوموبيله اللي جات هزاتهم حتى هي الشباب، وشباب باين واعي وشباب باين يعني باين مثقف، وباش لا حول ولا قوة الا بالله. شنقول لكم كثروا. دابا المشكل اللي صعيب شي شوية هو انك بحال دابا الا هضرتي معاهم او نصحتيهم هي مجرد نصيحة، اما يدور فيك ولا تدبر عليه، واش فهمتيني؟ لانهم عندهم حق اكثر منك في المغرب، واش فهمتيني؟ عندهم حق عليك نتايا اللي مواطن عادي، فهمتيني؟ يعني هما راه عندهم بزايد.